سيارة وجبت عزل عزاكم. ايه هذا الشغل. انطيني خلي اشوف وزير الداخلية. تريد تتونس؟ علي الصوت. البيت فارغ؟ زين، اي بنيه بالشارع هيك تشوفها تقلها؟ هسه تصعدي لو لا؟ انت هسه قلي. لا. لا. إيه. ليش انت اجيتني؟ ليش جيتي؟ اي، انا جاي امشي بالشارع وحدي، انت ليش جيتني وقفت لي؟ هسه شنو تبي؟ انت قلي، بس قلي. تصعدي لو لا؟ شو تريد انت بالضبط؟ ما اريد شيء، تريد اوصلك مشي اوصلك. وين توصلني؟ وين اسمع. تريدي انت؟ لا، من الساعة ايش قلت؟ ها؟ من الساعة ايش قلت للبيت تتونس وياي تعطيني 50؟ عمي، تصعدي لو تسوي شو اسمه؟ ها؟ تصعدي لو لا؟ با با، شو راح تسوي؟ با با با، شو راح تسوي؟ ايمها براسك هاي؟ يلا ولي يلا. والله عافية، والله كفو، فلشت الجامة مال السيارة. باوع باوع شلون انهزم مثل العار، هذا العار.